ماذا لو تحكم الشيعة في بلاد الحرمين؟ ماذا لو تحكم الشيعة في مكة؟ ماذا لو تحكم الشيعة في المدينة؟ ماذا لو تحكم الشيعة في قبر النبي صلى الله عليه وسلم؟ ماذا لو تحكم الشيعة في البقيع؟ والله وبالله وتالله سيعبد قبر النبي صلى الله عليه وسلم من دون الله، وستعبد القبور في البقيع من دون الله تبارك وتعالى. ماذا لو تحكم الشيعة في مكة؟ سترى هؤلاء وهم أمام الكعبة يطبرون كما يطبرون فيما يسمونه بالحرم الحسيني، ويضربون ظهورهم بالسلاسل والزناجيل كما يفعلون عند الحرم الحسيني كما يزعمون أنه حرم. سترى الأطفال يطبر لهم أمام الكعبة. شاهدوا هذه الصور معي، شاهدوا الصورة الأولى يعرضها لنا الإخوة في الكنترول. ماذا يتمنى الشيعة في مكة؟ شاهدوا هذه الصورة تعرض في مواقع الشيعة وعلى صفحاتهم، رافعين رايات رسموها على الكعبة كما تروا الآن مكتوب عليها يا حسين، وجميع الأعلام التي في الحرم كما تروا الآن يا حسين. يريدون هذا. والله لو تمكن هؤلاء في الحرم المكي سيعبد الحسين في هذا الحرم، في حلهم وترحالهم، في طوافهم سينادون يا حسين يا حسين، في كل شيء سيفعلونه في الكعبة سيعبد الحسين من دون الله. الصورة الثانية التي سنراها معكم الآن، يرفعون رايات، أيضا رسموا رايات على الكعبة وأمام الكعبة مكتوب عليها يا لا ثارات الحسين، أي لا بد أن نثأر للحسين. يثأرون من من؟ من أهل السنة، لأنهم يزعمون أن أجدادنا هم من قتلوا الحسين. شاهدوا هذه الصورة، يا لا ثارات الحسين كما تروا الآن. يعني هذا الحرم لن يكون لعبادة الحسين فقط، بل مع أنهم سيعبدون الحسين سيقتلون أهل السنة والجماعة حتى يثأروا للحسين عياذا بالله. هذه في مكة، فكيف بالمدينة؟ استغل الشيعة عدم وجود بعض الحرس في ظل كورونا وشدة هذا البلاء، فاستغلوا عدم وجود أحد أمام هذه القبور فقاموا بالسجود عليها والتمسح بها والتبرك بها في البقيع. والله لو تمكنوا في البقيع لعبد من دون الله تبارك وتعالى. ولا يعلم هؤلاء الجهلة أن هذه القبور ليست قبور آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا بيبي فاطمة الزهراء يا الله. بسم الله بسم الله بسم الله. بسم الله بسم الله. الحمد لله الذي لم يجعل سلطانا لهؤلاء الشيعة على مكة أو المدينة.